من مدينة كربلاء أنا اعتنيت، للأميرة وفوق من راس الحمام. احنا يا مولاتي كنا بصحن اخوك، واشتياق دزنا يمك والهيام. فكرة الشباك كانت من زمان، بس زيارة و40 وازدحام. والكفيل تمنى بيده يجيب ليك، بس شوفوه منين له هو الإمام. اليسرى واليمنى المناير عالضريح، وبالعلم عباس يجي يدزلك سلام. وبدمع عيونك كتب فوق الرقاع، الذهب يرخص لك بدال الخيام. الشام ما تنطب ولا تجهبها ناس، قبل زينب لا عرفها ولا كشام. كيف رأيتي صنع الله بأخيك، وابتسمتي ويرتفع ضراس اخوك. زينب القمرة اللي مشت لأرض الظلام، من بقايا الطف والجروح الثقال، تحولت يا زينب الفضة السهام. والذهب من قبة العباس اخوك، وللحسين بهذا كان اشراف عام.